ما لأنطوي. أنطوي هوب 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 والهدف الثاني. طلع شريف إكرامي بشيء غريب جدا جدا جدا، وأنطوي حطها وزقها بجنب وش رجله اليمين في منتهى روعة الروعة الحقيقة لتسكن الزاوية اليسرى. ادي اتعملت من إيريك تراوري روعة الروعة، رامي وسعد سمير، لكن لمسها في لحظة خروج شريف إكرامي لم يكن موفق من وجهة نظري. فوافي حطها روعة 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 روعة. كان ممكن يستنى شوية شريف إكرامي، فضل ان هو يخش مبكرا لعل وعسى يقدر يقطعها، لكن اصطادها جون أنطوي بمنتهى الحرفنة وحطها بوش رجله الخارجي روعة الروعة في الدقيقة 74 ليدرك المقاصة التعادل. فريق محترم، مفيش كلام. اتحطت في مساحة روعة وبجنب رجله في لحظة خروج شريف إكرامي. لو كان استنى كان ممكن قوي رامي ربيعة يشتغل شوية مع أنطوي، لكن هو ارتقاله ان هو لو ما كانش طلع كان هينفرد بيه تماما أنطوي، وبالتالي كان والاختيار لم يكن موفق، وسكنت الكرة الشباك. جون أنطوي في الدقيقة 75. مباراة روعة الروعة. هدف الثاني لمصر المقاصة. مصر المقاصة جاب هدفين في 5 دقايق. ضربة جزاء في الدقيقة 70 أحمد الشيخ، وجون أنطوي في الدقيقة 75. تغيير للنادي الأهلي، كريم ندفد أكيد مكان وليد سليمان اللي كان ماسك رجله مؤكد.